بعيد شوية على الترجي اليوم. انا ملي كملت كورة 2004 قعدت بعيد، لاني انا مانيش من الناس اللي باش ندق البيبان، انا ولا عايشك ولا انا ما نحبش كلمة لا في حياتي، عمري ما نحبش نسمعها كلمة لا. قعدت بعيد حتى 2010. 2010 في l'Espérance ما دخلتش، ما مشيتش، ما دقيتش الباب، ما عنديش علاقات كبيرة نتاع اللي هو توا في تونس يقول لك بال des managers، يقول لك معارف، يقول لك كذا، ما عنديش. انا انسان متربي برشا، متخلق، نحب نكون ديما في valeur معين، ما نحبش نطيح ولا ما نحبش نكون تحت، حتى نخدم حاجات اخرى تحت الواحد، نحب honnête، نحب نكون ديما واضح. قعدت حتى 2010 وجتني فرصة وانا بحذا الدار حمام، جتني بوسدريه، بديت وعندي les افكار بتاعي، نقرا على روحي، عملت CAF B وتوا. انت كملت 2004، في ال période هذيك من 2004 حتى 2010 قعدت تعمل؟ نقرا، قعدت نقرا، نتبع في الكوره. تاخذ في الدبلومات نتاعك معناها. voilà. اما طويلة المده. ليه ليه ما دخلتش الكوره، ما لقيتش شكون يعيط لي. نحكي معك بصراحه، ما لقيتش شكون يعيط لي. كي عيطوا لي بوسدريه، نحكي لك انا العام الاولاني ايش عملنا في بوسدريه؟ عملنا 20 ماتش، 18 victoires، 2 nuls، طلعنا. يعني طلعت بوسدريه ما نسمع بأي حد bon باش نعطيك حاجة اخرى، زيدان le meilleur exemple يعجبني انا في العالم في l'entraîneur. ايش عمل هو؟ ثم ناس ذكيين راهو في الكره، ذكيين ذكيين، لكن احنا كيفاش نجموا نستغلوا الناس الذكيين هذاك؟ تو مثلا انا entraîneur، انا تو في ال carrière نتاعي في الكوره، انا نقول لل joueur ما تمشيش لجمعيات صغيره، ما خاطر باش تعمل انت اسم في جمعية صغيرة راك باش تدخل بجمعية صغيرة باش تاكل كف. لازم تدخل بجمعية كبيره، باش تدخل بجمعية كبيرة باش تقعد اسمك عالي. هو زيدان بطل الكوره، راهو زيدان بطل الكوره، قعد بعيد يمكن برشا مده طويله. ال président تاع ريال مدريد يعرف زيدان ويعرف الذكاء نتاعو، قال له اجي يكون مستشار نتاعي. دخل مستشار نتاع بيريز. تحس انت غلطت كي مشيت للبوسدريه معناها؟ اي غلطت، غلطت، اي غلطت، دخلت بجمعية صغيره، impossible تدخل. تو معين دخل بحمام لنف ودخل adjoint في l'Espérance، فهمني؟ ولا دخل بجمعية كبيره. دخل adjoint في حمام لنف. دخل adjoint في حمام لنف ودخل. bon احنا في تونس يبدا adjoint وبعد يطير l'entraîneur يلقى روحه هذيك اللي ماشي. بالضبط. كي دخل زيدان مستشار، من بعد حطوه زيدان، حماوه، حطوه adjoint تاع، لا، حطوه adjoint تاع لا، وكان قبل يعني في l'équipe الثانية زاد. قبل ما يعني حطوه adjoint تاع انشيلوتي، من بعد adjoint تاع انشيلوتي حطوه وحده في l'équipe الثانية، من بعد حضروه entraîneur équipe senior. هكا يتحضر l'entraîneur، يمحمي ويبدا بالكبير. معين صحيح بدا بالكبير، بدا ب l'Espérance. خليني في سامي العروسي، ما جاوكش فرص تو سامي؟ لا لا، ما جاتنيش فرص. انا مشيت، انا زيد حبيت نعمل spécialité نتاع entraîneur des attaquants في l'Espérance وطالبها انا تو، خاطر اسمعني، les idées نتاع les attaquants، انا راهو من الناس ما غير فخره، عمري ما قليل خرج ماتش 0-0، يعني عندي الذكاء نتاعي في 18 متر، عندي الوقفة نتاعي، عندي parfois يقول لك هو مزهار. لا، انا خدمت حتى مع المستير خرجت meilleur buteur، حتى مع حمام لنف زاد خرجت buteur زاد المركي. الترجي ينقصها ان des idées نتاع attaquant، خاطر راهو الكورة l'attaquant ثم برشا يتفرق برشا حاجات، راهو ثم حاجات لازمك توصلهم لل joueur. حكيت مع الادارة في الموضوع هذا؟ لا، مازلت ما حكيتش، مازلت انا باش نحط dossier، ما نعرفش كيفاش تصير الحكايه. حضر ال dossier حاجه؟ ثم travail حضرته، خدمة قدام ال cage، كيفاش نخدموا مع les attaquants، كيفاش سان داونز عندها. جتني الفكرة وقت جيت تفرجت سان داونز، عندهم entraîneur تاع attaquants يجيبوهم الصباح deux fois، يراني l'attaquant ات يراني، خاطر شنو ناقصه اللحمة بين l'attaquant ات في l'Espérance. انت باش تكون اللحمة ذيك لازم تلموا الكل على واحد برك، على idée واحده. l'idée واحدة لو ما يعطيهاش ال joueur يعطيها l'entraîneur. يعني كي نلموا انا l'entraîneur ونلموا les idées الكل نحطوهم على idée واحدة باش ال joueur ات الكل تفهمها مع بعضها، نولوا نخدموا. ما ريناش les un-deux بين les joueurs l'attaquant مع بعضنا، ما ريناش les un-deux trois، ما ريناش الخروج والدخول. انا قبل العيد الحمروني كنا نتفاهموا، انا عياد حمروني نقول له نخرج انا تدخل انت، ولا تخرج انا، ولا هو attaquant ولا انا demi ولا هو demi، يعني وخدمت برشا. انا مرة رجعت ل l'Espérance، رجعت وقتها علي زيتوني وكانديا ما مشاوش و l'Étoile هاربه 7 points، لكن كي رجعت انا لقيت الحلول مع كانديا، يحب يقعد في ال 18، ما ندخلش معاه لل 18، انا نخرج من ال 18. يعني يلزمك attaquant، يلزمك تفهم كيفاش تلعب، تقرا اللعب، تقرا اللعب. وهذا هو توا اللي نحاول باش خاطر ماكش تجي تشد تقول له لا اعطيني الترجي ولا خراني، لا، ما صعيبه، مستحيلة في تونس. ادخل في حاجة معينة قبل قريت لك، bon plutôt سمعت لك déclaration في راديو ميد، قلت بعيد على الترجي خاطر متسمين على سليم شيبوب. تنجم تقول علاش؟ خاطر انا نرى برشا ملاعبيه من ال carrière نتاعنا بعاد على الترجي، ونلوم انا سي حمدي المدب في الحكاية هذه، نقول علاش ما تلمش les anciens joueurs الكل؟ راهم متربيين ونحترموا الناس الكل ونحترموا les entraîneurs الكل، واحنا نخدموا في les périodes نتاع les présidents، ونحترموا، نحبوا président اتنا الكل نتاع الترجي ونحبوا الترجي. ما نحب كنت نجم حتى كي نجم يعمل une petite direction technique، ياخذ les idées. فما في بالي جمعية نتاع قدماء اللاعبين عملها حمدي المدب في الترجي. جمعية هذيك مش قرارات، ثم حاجات، ثم مستشارين، ثم اعمل حاجات باش تلم الناس، فهمت ولا؟ ثم تاخذ les idées. تو انا اللي راه فيه les centres المسكرين مسكر. كان قبل شكري اللي خدم شويه، زياد التلمساني. نشوف فيه مع طارق ذياب، نشوف فيه مع نبيل معلول، نشوف فيه مع المساكني، نشوف فيه مع ما شفتوش مع les anciens joueurs génération تاعنا. نبيل معلول في génération تاعكم؟ لا، مش génération تاعنا. قبل شويه. اكبر منا. génération تاعنا هي المظلومه. génération تاعنا طارق ثابت، العبد لله، الشيحي. bon، الشيحي راني في les jeunes. تتصور معناها متعمد الحكاية هذه انت؟ الشيحي موجود في les jeunes، فكرتني، صحيح. يمكن ما خدمناش معاه، يمكن ما قابلناهوش ولا ما حكيناهوش معاه حمدي المدب، يمكن حتى احنا ما عطيناش ال proposition، يمكن نكون زاد. بالي حتى حكيم نويره في les jeunes. موجود. يمكن احنا، اسمعني، ثم القرارات، تقوليش في les jeunes شكون ياخذ القرارات الكبيره؟ القرارات الكبيرة اللي décisives. كنت نجم انت في les attaquants تقول والله برا نوسع شوي ونقول هاو عندي انا، هاو مستشاري سامي العروسي مثلا في les attaquants، انا باش نبعث يشوف، هاو قال في فكره، هاو قال كذا. حتى moralement توا الجمهور ايش يقول لك؟ هاي نلعبوا الخنيسي، ما مشيش الخنيسي، ايش بينا ما لعبناش وترى؟ ما مشيش وترى، ايش بينا ما لعبناش الخنيسي؟ ايش بينا؟ ايش يعمل بن ساحه؟ يكون جابوا بن ساحه، وش بيه كي يلعب بن ساحه؟ هي ثم حاجات كي يخرجوا الناس تتكلم تقول راهو ال qualité هذه وال qualité هذه ونخدموا على ال qualité هذه، وهذا معنا الوحدة نتاعو، ورانا في ال bloc bas ما نحلوهم كان بواتارا، راهو كي تبدا l'espace عندنا نلعبوا الخنيسي، وراهو هذا هو معناتها globalement. وما نحبش انا نكبر الموضوع، اما ديما نقول صحيح ثم نقص منا نحن، وزاد احنا les anciens joueurs وقدرنا وكذا، ثم شكون يعيط لنا، نحب شكون يعيط لنا، شكون يبشبش بينا، واحنا من بعد نظهروا اللي احنا زاد نحبوا. ان شاء الله.